عايزين نشوف لايف الدخلة. غالي والطلب رخيص. تقريبا حد من الشارع كده خدها. حمدي الحق مراتك اللي انت اتجوزتها الفيك دي، في واحد تاني خدها وطلع يجي. انت موافق عادي يا اسطى؟ هشتغل مذيع صم وبكم في اتخن قناه. വെട്ടുകിളികളുടെ സീസണാണ്. ما بحبش ابين مفاتن جسمي. فيديو النهارده مليء بالدسامه والجمال والحلاوه، لسه مش عارف هو عن ايه، بس في منشنات كتير وده يدل ان فيديو النهارده متنوع بشكل كبير. طبعا قبل ما نبدا الفيديو هنقول ايه؟ ندعي كلنا لاخواتنا في فلسطين ربنا ينصرهم ويقويهم يا رب على اللي هم فيه، وطبعا نصلي على النبي عليه الصلاه والسلام. عملنا كل ده نعمل لايك بقى، ما جاش على دي. اللوزه ده اهي في هنا لوزه تقريبا موصله بوداني، حاسس كده ان هي تبدا تلتهب، فده بدايه برد جديد، فانا مش عارف انا لسه خلصان من برد يعني. اخش ماشي. تعال تستغربش في اللايف اللي انا باكل الحاجات دي يعني. ايه الحاجات دي؟ ده صدور فراخ فيليه يعني وانا فاتح لايف ما تستغربش ان باكل الحاجات دي، انا كده ودي حياتي. ده سمك تقريبا، سمك ني وكابوريا. محدش دعوه، ده حياتي انا كده، ده اكل. مكتوب على الماسك هوجن اسكندريه. تقريبا الفكره كانت في دماغه عايز يعمل ماسك كده زي ريم ستيريو والحاجات دي، بس هو قلب معاك حرامي. انا حاسك هجام مش عارف. تيجي نروح المقابر بعيد، اهلي واهلك ما يدرون. خونيني اسماء، بتخونيني مع مين؟ مع اخويا. بحب وهسيبك واروح له، وانا وانت هنفضها. عارفه في واحد قتل مولد، اول ما تأتي الحكومه تمسكوه. قال كلمه حتى الان انا عمري ما نسيتها في حياتي. انا سرقت صندوق التابع بتاع السكن، انا قتلت كل الناس. الله يكرمك. انا تاجر المخدرات، انا تاجر السلاح، انا عملت اوسخ حدث في الدنيا عشان ان انا اوصل لاهدافي. انا لميت بنت اخويا في السالك، انا قتلت ولده ومولده، انا دخلت اخويا الحبس. جامد. في واحد قتل مولده. محدش يتوقع ان انا استحمى، لا وانا كمان مستحميه عشان راح الدرس. ابويا مس عليهم مديني حق الحصه مش دافعاه من جيبي. ابهات اخر زمن يا اخي والله العظيم. صغيره مش خفيف، بعدها ارتبطت بيك في ثالثه اعدادي، فضلت حوالي لحد دلوقتي 4 سنين انا ما كلمتش ولد عليك. عادي بصاحب، وكل واحد فينا لما بيروح لحاله بصاحب، وانت بتصاحب وبنبقى عايش حياتي وانت بتعيش حياتك. انت بتصاحب وانا بصاحب، وانت بتعيش حياتك وانا عايش حياتي، مفيش حد احسن من حد. بابا داخل ايه في الحوار ده؟ عارف انت بتصاحب عادي ولا ايه؟ بس ما برتبطش ولا اكلم حد عليك، ولا يعني ما برتبطش بحد. بصاحب بس ولاد، لكن ارتبط لا. بسم الله ما شاء الله. هو لسه في بنات زيك كده؟ ايه الجمال ده؟ وبصاحب ناس عاديه. لا طالما ناس عاديه خلاص محدش يقدر يكلمك. يعني هي مش بترتبط بحد وبتصاحب ناس عاديه، بذمتك هتلاقي بنت اليومين دول كده؟ وجيت على اهلي وطلعتك معايا التلفزيون وقلت هو ده وانا اللي حبيته وما حبيتش جيبه، واستنيتك 3 سنين. مفيش في خير الواد ده والله العظيم. البنت حبتك وقفت قصاد اهلها وطلعتك على التلفزيون. قدر دي كل اللي عملته ان هي صاحبه ناس عاديه. زعلان؟ الرجاله ما بتقدرش. انا قاعده لوحدي في الشقه، ممكن يحصل لي حاجه بجد إجماد. هموت من اللي بيحصل لي. اجمادي يا سوزي، اجمادي بجد. المشاكل دي يا جماعه محدش يبعتها لي، بتعب بجد لما بشوفها. ده انا لو قتلتك بالنار ما تجيش على شرف واحده. واتكلم في شرفك كل ده عشان هي بتصاحب؟ مش عارف انا الشباب ده. انا عملت لك ايه يعني؟ انت كده انت معكش حاجه ليا ولا ماسك عليا زله، بس ليه تعمل كده؟ يعني ايه مش فاهم. معلش الجمله الاخيره دي معناها ايه يعني؟ حاجه ولا معاك حاجه تمسكها عليا زله؟ مسحت كل حاجه يعني تمام. جدع. لا جدع، ما تخليش حد يمسك عليك حاجه. ده حبيبها يا جماعه، ده يعني ده حبيبها اللي هو طلع يتكلم عليها. هو مش عارف هو اتكلم عليها في كيدز اريا تقريبا. طلعتوا من البيضه امتى طيب؟ ولا انتوا لسه جوه البيضه وبتعملوا الحوارات دي كلها؟ امال بقى لما تطلعوا من البيضه هتعملوا ايه؟ يعني المنظر اللي انا شايفه قدامي ده اكيد لسه بيتفرج على يوجيو فتيات القوه. العيال لسه صغننه قوي وبيعملوا حاجات غريبه قوي يا جدع. اوصل لدرجه زي دي بجد عشان انا هي كل فيديوهاتك بتعيطي ليه يا بنتي؟ في ايه؟ انا تعبت بجد. انا ما بنامش. طب هتنامي؟ ونفسيتي متدمره ليه؟ من كل حاجه. ليه في ايه؟ حلاوه الشعر خلصت؟ بجد ايوه هنعرف المشكله. حسبي الله ونعم الوكيل. يعني انت بتعيطي وقلبة الدنيا مناحه ومش عارفه تقولي كلمتين على بعض، وقبلها فاتحه الرينج لايت وقاعده قدامنا عشان يبقى شكلك حلو عماله بتنحي. ما تقولي الفيديو خلص وما قالتش في ايه. ولا كام؟ ده دهب. دهب؟ كيلو الا ربع يا 21. كيلو الا ربع حطاه شايلاه كده. مش حاسه ان هو تقيل على قلبك ولا حاجه؟ تحفه فنيه. هو انت بتورينا التحفه الفنيه ولا انت كل شويه ترجع لورا ليه؟ مع حضرتك احنا شايفين التحفه، مش مستاهله ترجع لورا. عارفه زي جزء كده بيتشال، يتحط على العبايه السوداء
يعني انا بحس المحل بتاع الدهب دي والسيتي دي بتطلع لي دايما بشوفها، بحسها بتعرض المنتجات دي مش للمصريين، لا للفراعنه القدماء المصريين. انا عايز افهم مين ابن الغنيه اللي امه غنيه اللي مولود في مش فوقه معلقه دهب، فوقه مليان لؤلؤ ومرجان، هيجي يشتري كيلو دهب عشان يعلقه على صدره وهو ماشي. كيلو دهب. انا شايف ان هي بتعرض منتجات من الدهب يعني اللي يشتريها الفراعنه، ما فيش حد مصري ولا طبقه متوسطه. بقى متوسطه ايه؟ لا الطبقه العاليه اللي في مصر ما اعتقدش ان هي عندها مقدره ان هي تقدر تشتري كيلو دهب عشان البسه وانا خارج. دلوقتي حقيقي يا ولاد 21 عيار 21 دهب خالص. بص الاسوره بتاعته، لا ده اللي يجنن. انا هموت اعرف هي صاحبه المحل ولا هي شغاله بتعرض المنتجات وخلاص. المنتجات ايه؟ بتعرض الاثار اللي عندها دي. حلقه تفاصيله حلوه. حلق وشد، ده دولة ودنك. بص ده دولة ودنها اتشدت جامد. ايه لعبه حضرتك بدل ما ودنك تيجي في الارض. صفه ولا اي حاجه. انا واقفه هنا في مغاره علي بابا. يا ريتها مغاره علي بابا، دي مقبره فرعونيه. صلى على النبي يا عم مراتك. لا مش هحضر. مشي اليوم يا عريف، مشي اليوم. خشي غيريه عشان احنا قدام الناس. البنت بتعيط. بس عشان احنا وسط الناس بتعيط. بس انا بعرف اربيها انا كويس. خش غيريه بدل ما اقلع توكه الحزام وانزل فوق. خش غيريه احنا قدام الناس. انا احب الراجل الحمش. خش. انا بتعيط يا محمد. والله محمد ايه ده يا محمد؟ اسمع كلامه خلاص. عروسه اسمع كلامه خلاص. عايزين نشوف لايف الدخله؟ غالي والطلب رخيص. هو انا اصلا كده ما بعرفش. نزل دلوقتي واللينك في البايو. صح. واللينك في البايو بجد. لايف الدخله حاجه بيكسب منها. لا مش هضغط. هي نجز. انا تعبت وجبت اخري. مالك بس في ايه؟ ما بيبطلوش معاكس، كل شويه تعاكس. استاذه اهو اتفضل اهو بيعكسني. بعكسك مين يا ماما؟ قومي يلا من العربيه عايز امشي. فيديوهات 2001 دي جامده قوي. حلمت بيا امبارح زي ما قلت لك؟ حلمت. طب ايه حلمت بايه؟ حلمت ان انا في الحضانه ومعايا اللانش بوكس بتاعي ولقيت قلت لي سندوتش الحلاوه بالقصه وانا قلت لك لا ده بيبي خالص بجد. هو ازاي اقنعك انك تصوري معانا؟ عايز افهم. دلوقتي يا جماعه حالا فيديو كليب الفرح بتاعنا لسه نازل دلوقتي، عايز كل الناس تخش تشوفه. فيديو كليب لا مش عايز اشوف. احط لك مكياج اللي لك الطرحه، اقول لك انت اللي ترد. الولد عمال يصور فيها من ورا يخرب بيته. يا جماعه الواد ده لازم يقف عند حده بجد والله. يعني ما انت يا اما هتبطل اللي انت بتعمله ده يا حبيبي، يا اما في محامي هيطلع يديد بك قضيه فيها نشر الفسق والفجور. فانت زودتها قوي، عمال تصورها من ورا وتطلع لقدام. حمجي اهدى هتروح في داهيه. شكلي اتكلفت ولا ايه؟ ايه ده؟ محمود ايه ده يا محمود؟ هو انت ليه مبهوره بحاجه زي كده؟ يعني ايه الاختراع في الحوار ده؟ الناس دي بتبص لي كده ليه؟ محمود ايه ده يا دي مبهوره فشخ. دي اول واحده عايزه قضيه نشر فسق وفجور. محمود؟ هي البتاعه بتلعب كده يعني لو بتتكلموا في تطهير ونظافه السوشيال ميديا، يعني لو في حد محتاج يترفع عليه قضيه البنت دي اول واحده بجد. انا شايف ان هي عماله تنفتح قريب قوي هتطلع لنا ملط. ما بتهزرش. حذاء ذهب، حذاء ذهب خرابي. لا وايه اديداس يعني. خساره ما بلبسش الا نايكي والله. لو في نايكي ماشي. بحبك طبعا عشان يعني هو لازم احبك لاني يعني كل حاجه ربنا يخليكي ليا ما تحرمنيش منك ابدا يا رب. بحبك عشان انا لازم بحبك طبعا معروفه يعني. هي محتاجه فكاكه يعني. ما تقول لها بحبك وخلاص. انت لازم تشرح بتحبها ليه. انزل الجيم يا احمد. لا انزل الجيم يا احمد. لا سيبك من السهر والنسوان. مفيش نسوان والله ابدا. لا بس مش نازل. قول لي سيبك من البلاي ستيشن اقول لك ماشي، لكن سهر ونسوان لا مفيش. كلهم زي بعض. منى زي هند زي ياسمين يا ريت. زي نوران مفيش. زي نور. لا والله كلهم واحد. يا ريت والله مفيش اي كلام من ده. خليك مع واحده اللي معاك بنت. انا كده فعلا انا اللي معايا. انت اللي معانا ونقعد نسترمح وما بيملاش علينا غير التراب. يا ريتني بصرمح والله ما بصرمح. بقول لك بلعب بلاي ستيشن بس ده اخري. انزل الجيم يالا. ما بنعرفش قيمه اللي معانا الا بعد ما بتسيبنا. والله حاولت ونزلت كتير بس كل ما انزل العب اتعب انهج ارجع اروح بس. والله العظيم 3 مرات كده ورا بعض فقلت ما بيداش بقى مش لاعب. انزل الجيم يا احمد وكفايه نسوان. انا شفتك امبارح يا احمد معاك 2 واحده الصبح واحده بالليل. والله فعلا لو احمد بيعمل كده يعني حقه بجد. ينزل جيم ليه؟ معاه 2 وانا مش لاقي واحده. اكيد اسمك وليد وش. انت الجيم يلا بقول لك مش نازل والله العظيم ما نازل. يلا شوف عايز كام عشان احنا نازلين رايحين النادي عشان ما تجيش. شوف عايز كام عشان انا هبقى قاعده مع اصحابي. 200. هو في طفل بيلبس توكه كده في دماغه. طفل ويرد فشخ. 200 ايه؟ 200 عفريت اما يبقوا ينططوك. ينططوني جو. لا هم 20 جنيه بس اهو. وما شفت. هو في طفل عامل كده
حضرتك ده طفل متخلف، ده اغرب واحد شفته عامل دور طفل، ايه ده؟ راجع نفسك في حوار الطفل ده والنبي. هو يوسف طليق نانسي كان بيعمل ايه مع زياد امبارح؟ مش فاهم ايه السؤال ده. اولا زيزو راجل، فعمل بيعمل ايه مع يوسف؟ فهو مش شرط يوسف عشان يعني ساب لا نانسي، لا مش هيبقى لنا علاقه بيه. ما شافش حاجه وحشه من يوسف، فاكيد يعني مصاحبه لحد دلوقتي عادي. بس يعني انا لحد دلوقتي برضو مصاحبه وبقابله وبيقابلني وبكلمه وبيكلمني عادي. ما شفناش منه حاجه وحشه، واحنا بنحب يوسف جدا يعني. مش معنى ان هو ساب نانسي او نانسي سابته يبقى احنا بنكرهه، لا احنا بنحبه جدا. انا والله العظيم فهمت السؤال في حته ثانيه خالص، بس الحمد لله يعني. يا اخي ان بعد الظن اسم. انا اللي لفت انتباهي حاجه واحده بس، الطفله اتخضت خضه غريبه قوي يعني. في انبهار حصل قدامي دلوقتي، بابا ركب ماما ومشي، اكيد ده مش عادي بالنسبه لها، هيفضل محفور في دماغها لحد ما تكبر. مره وانا صغيره ابويا ركب امه وطلع يجري في الشقه، والله العظيم. في يا جماعه بجد والله مالكم؟ انت مبسوط كده وانت بتقفش لك كده؟ انتوا الاثنين عاملين راستا، فانتوا الاثنين شبه بعض يا تخيبه. الله اكبر عليك، تسلم ايدك. وشفت الكومنتات اللي مكتوبه في اول فيديو، كلامكم ما يشغلنيش، اهم حاجه عاجبني. مش عارف ليه كده بتفكرني بالعروس، عارف فيلم الدميه القاتله اللي هي اسمها تشاكي دي؟ كان متجوز عروسه تانية كده، ما بتشبهوش عليها؟ فشخ صح؟ اقسم بالله احسن مذيع صم وبكم شفته في حياتي شهاب ده، يعني اكتر واحد ضامن وظيفته بعد ما التيك توك ما يقفل. اشتغل مذيع صم وبكم في اتقن قناه. വെട്ടുകിളികളുടെ സീസണാണ് സൗദിയിലെ ബുറൈദയിൽ. കേരളത്തിൽ കാണാറുള്ള പുൽച്ചാടികളുടെ രൂപത്തിലുള്ള ജീവികളാണ് ഇവ. തണുപ്പുകാലത്ത് അറബികളുടെ ഇഷ്ടവിഭവം കൂടിയാണിത്. ഇവയ്ക്ക് ഔഷധ مين اللي حفقك وطلع يجري ده؟ بس عايز افهم، ده حمدي ده ولا حد تاني؟ لا ده مش حمدي، تقريبا حد من الشارع كده خدها. حمدي الحق مراتك اللي انت اتجوزتها الفيك دي، في واحد تاني خدها وطلع يجري. انت موافق عادي يا اسطى؟ صحيح انت اريال صغير. انا عندي ليكوا خبر وحش يا جماعه، نضطر نقفل الفيديو معلش، تعبت بقى، اصل الانسان طاقه. فلو انت كملت فيديو حد دي يا ريت تعرفنا اكتب في الكومنتات كملت الفيديو حد كام اسبوع بالظبط، او اكتر حته عجبتك في الفيديو. وما تنساش تدعي لاخواتنا في فلسطين وتصلي على النبي عليه الصلاه والسلام. ولو انت مش مشترك في القناه يا ريت تشترك. يلا عشان ناكل الكلام ونرسلها لغايه كام فيديو. شكرا باي باي.